السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله متابعينا الكرام. معكم أخوكم عبد الله من شركة إبصار العقارية. اليوم احنا متواجدين في مشروع بروفا 34 الواقع في منطقة بكركوي، أو نقدر نقول على ساحل منطقة بكركوي. أول شيء خلونا نتكلم عن المنطقة بشكل عام. منطقة بكركوي تقع على القسم الأوروبي من مدينة اسطنبول، وهي على الساحل الشمالي من بحر مرمرة، وهذا الشيء يعطي المنطقة ميزة استثمارية كبيرة. والمنطقة تعتبر منطقة سياحية وأيضا تجارية. سياحية لأنها تشمل على مساحات وحدائق خضراء كثيرة جدا، وأيضا تشمل على مراكز تسوق ضخمة، وهذا الشيء يخلي المنطقة أيضا منطقة تجارية. طيب خلونا نشرح المشروع بشكل عام في الموكيت. تفضلوا معنا جوا، تفضلوا. هذا هو المشروع، مبني على أرض مساحتها 62,000 متر مربع. المشروع مكون من 7 بلوكات سكنية، هذه اللي في النص، وأيضا بلوكين للفنادق، هذا لفندق هيلتون وأيضا لفندق ماريوت. وهنا عندنا بلوك تجاري. البلوك هذا غرفة وصالة، غرفتين وصالة، بمجموع شقق 168 شقة، كلها تعتبر هوم أوفيس. وهنا البلوكات السبعة هذه السكنية. البلوكات الأمامية اللي هي مطلة على البحر كلها 5 غرف وصالة، ما عدا الأدوار العلوية كلها بنظام الدوبلكس 5 غرف وصالتين. والبلوكات الثلاثة الخلفية هذه 4 غرف وصالة، وأيضا نفس نظام البلوكات الأمامية. في الأدوار العلوية عندهم نظام دوبلكس 4 غرف وصالتين. مجموع الشقق في البلوكات السكنية هذه 239 شقة، فيصيروا كذا مجموع الشقق في المشروع بالكامل 407 شقة. نتكلم عن المشروع زي ما قلنا قريب من بحر مرمرة. اللي يفصل المشروع عن بحر مرمرة فقط هذا خط الساحل اللي هنا. خط الساحل هذا يؤدي إلى قدام، إذا رحنا إلى نفق أوراسيا اللي هو يوصل القسم الآسيوي بالقسم الأوروبي، وإذا جينا وراء نتعمق أكثر للقسم الأوروبي. نشوف عن الخدمات داخل المشروع. هنا عندنا شيء جميل زي المتحف، حاطين آثار قديمة. الآثار هذه تاريخية، يعود تاريخها إلى 2000 سنة، وهذا شيء جميل نقدر نعتبره زي المتحف. عندنا ألعاب أطفال والمساحات الخضراء بشكل عام زي ما أنتم شايفين. وهنا عندنا مسبح مفتوح وأيضا مسبح مغلق. عندنا مسبحين، جلسات عائلية. وإذا جينا هنا نشوف ملعب تنس وأيضا ملعب كرة سلة. لا ننسى مواقف السيارات، مواقف مغلقة 3 أدوار تحت المباني هذه عندهم مواقف سيارات، ولها مداخل ومخارج عدة. هذا هو المشروع بشكل عام. الآن نوريكم شقة نموذجية في هذا البلوك. الشقة في هذا البلوك راح نوريكم شقة من الجهة الأمامية تكون مطلة على بحر مرمرة. تفضلوا نشوف الشقة. هذه هي الشقة النموذجية زي ما ذكرنا لكم في البلوك A1 في الجهة الأمامية، 5 غرف وصالة. قبل ما نخش الشقة نوريكم هنا عندنا مصعدين، وفي كل دور عندنا فقط شقتين في كل البلوكات، وهذا الشيء يخلي الشقق مساحتها كبيرة جدا. تفضلوا معنا. هذه هي الشقة، 5 غرف وصالة، مساحتها الإجمالية 363 متر مربع. أول ما دخلنا الشقة هنا عندنا مساحة جدا ممتازة للاستقبال. وهنا عندنا الدواليب، هذه الدواليب فيها رفوف للأحذية، وأيضا هنا كمان عندنا رفوف وأيضا علاقات لوضع الأشياء الزائدة. نشوف هنا نفس الشيء، هنا عندنا علاقات وأيضا رفوف علوية. عندنا أدراج في الأسفل. هذه الدواليب في المدخل. أول ما دخلنا في المدخل على يدنا اليمين، على يدنا اليسار هنا مسوين ديكور جميل جدا. نقدر نحط مراية وقت ما يخرج الواحد يقدر يشوف، وأيضا
تقدروا تحطوا فوق الرف عطورات أي شيء على حسب رغبة الساكن. طيب هنا عندنا على يدنا اليسار المطبخ، خلونا نشوف المطبخ. أول شيء عندنا باب المطبخ. باب المطبخ شيء جميل، نظام السحاب، نقدر نقفل ونفتح بسهولة، شيء جميل جدا. طيب نشوف المطبخ. أول ما دخلنا هنا عندنا مساحة جميلة جدا، وهنا عندنا الرفوف هذه أيضا تعطي شكل جمالي. طيب نشوف داخل المطبخ. عندنا الثلاجة، هذه الثلاجة أيضا من ضمن الشقة، تكون هنا مع الأفران. هذه الأفران، هذه ماركات ألمانية قوية ولها جودة ممتازة جدا. طيب عندنا الدواليب هذه كلها، هذه الدواليب فيها رفوف لوضع أغراض المطبخ على حسب رغبة المستخدم أو الساكن. هذه كلها الدواليب. هنا عندنا المساحة هذه مستغلينها لطاولة الطعام. زي ما انتم شايفين مساحة المطبخ شريحة وسيعة جدا، مطبخ ما شاء الله كبير. طيب نيجي نشوف على يدنا اليسار، هنا عندنا المغسلة وأيضا الرخام. اللون متناسق جدا مع ألوان الدواليب وأيضا مع لون الخشب اللي هنا على الديكور. وأيضا هنا عندنا الفرن مع الشفاط. وهنا عندنا مساحة للأجهزة الكهربائية وأيضا رفوف لوضع الأشياء اللي زي كذا، زي الزيوت والبهارات على حسب رغبة الساكن. ومن هنا نقدر نشوف الإطلالة اللي على البحر، إطلالة مفتوحة وكبيرة. وعندنا أيضا البلكون مشترك مع الصالة طبعا، وفي أيضا مخرج للبلكون. من هنا نخرج للبلكون من الصالة. دحين خلونا نكمل المطبخ. هنا عندنا مساحة، هذه المساحة مستغلين المساحة بديكور خشبي، وأيضا مصمم الشقة النموذجية استغل المساحة أيضا بتعليق التلفزيون، وعلى حسب رغبة الساكن يعلق هنا اللي يبغاه. تفضلوا معنا نروح للصالة. قبل ما نتوجه للصالة حبينا نذكر لكم هذا الشيء، إن الشقة سمارت، نقدر نتحكم بالشقة عن طريق هذه الشاشة اللي هنا. نقدر نشوف نتحكم بالموية وأيضا الكهرباء والغاز، وأيضا نقدر ناخذ تعليمات من السكيورتي. إذا مثلا جانا ضيف ولا شيء يقدر يتصل علينا، نقدر نشوف بالفيديو هنا مين اللي جانا ونستقبله. وأيضا ناخذ تعليمات إذا صدرت علينا فواتير زي الكهرباء والموية والعائدات، عائدات المجمع بشكل عام. فهذا الشيء حبينا نذكر لكم. أيضا هنا عندنا شيء جدا ممتاز، نقدر نغطي بشكل ضباب. يعني مثلا إذا عندنا ضيوف داخل الصالة وإذا جانا أحد من خارج الشقة نقدر نغطي على الضيوف بهذا النظام، شيء ممتاز جدا. بضغطة زر نقدر نغطي ونفتح. طيب نتوجه للصالة. تفضلوا معنا. هذه الصالة، هذه هي الصالة. الصالة مساحتها كبيرة جدا، ومصمم الشقة النموذجية اختصر لنا الموضوع. يعني نقدر نستغل المساحة اللي هنا بالطاولة هذه، وأيضا نقدر نزين الجدار بديكورات زي كذا لتزيين الصالة بشكل عام. والمنطقة هذه زي كذا، هنا عندنا طقم الكنب، وأيضا الديكور اللي هنا لمنطقة التلفزيون، رفوف جميلة جدا وديكور ممتاز. والمنطقة هذه هنا نقدر نشوف، نقدر نحط كراسي زي كذا للجلوس، وأيضا طاولات صغيرة. يعني نقدر نستغل المساحة زي ما انتم شايفين. المصمم اختصر الموضوع، نقدر نشوف تصميم جدا جميل. نخرج للبلكون. هذا البلكون، طبعا قلنا البلكون مشترك مع المطبخ، خرجنا للبلكون عن طريق الصالة. البلكون مساحة جدا جميلة، نقدر نحط هنا الطاولات هذه. يعني نقدر نستغل المساحة بشتى الطرق. ومصمم الشقة النموذجية ما شاء الله ما قصر معنا، اختصرنا للموضوع. وإطلالة البلكونة زي ما انتم شايفين على البحر بالكامل، ما في أي شيء قدامنا عشان يغطي على الإطلالة. ما شاء الله تبارك الله، إطلالة جميلة جدا. وأيضا السفن هذه اللي على البحر معطية شكل جمالي أكثر. عندنا هنا مساحة أيضا في البلكون، هنا هذه أيضا من ضمن البلكون، مساحة شوية صغيرة لكن ممتازة. في مخرج أيضا من الصالة. من الصالة عندنا مخرجين، عندنا مخرج من هنا ومخرج من خرجنا منه دوبنا. هذا البلكون بشكل عام جميل. نتوجه الآن للغرف. الآن احنا متوجهين للغرف، رجعنا للمدخل. هذا المدخل اللي دخلنا منه، خلصنا من المطبخ وأيضا الصالة. هنا عندنا منطقة الغرف. هذا السيب اللي هو
يشمل الغرف. نبدأ بدورات المياه هنا. طبعا الشقة 5 غرف وصالة وأيضا 5 دورات مياه. هذه دورات المياه، مساحة ممتازة. عندنا المغسلة هنا، ديكور جميل جدا، وأيضا عندنا الكلوزيت هنا. هذه دورات مياه لخدمة الضيوف بشكل عام لأنها قريبة من الصالة. طيب هنا عندنا الغرفة الأولى. هذه الغرفة الأولى مصممينها على أنها غرفة جلوس. حاطين هنا تلفزيون، وأيضا هنا على يدنا اليمين حاطين الكنب، طقم الكنب للجلوس لمشاهدة التلفزيون. وأيضا الديكور الجميل هذا نقدر نستغل بهذا الشكل أيضا المساحات. وأيضا هنا حاطين مكان ديكور لإعداد القهوة وأيضا الشاهي، شيء جميل جدا. وتشطيب المشروع بشكل كامل ممتاز جدا. وأيضا التكييف مركزي لكل الغرف وأيضا الصالة والمطبخ لجميع الشقة. التكييف مركزي من فوق. نتوجه للغرف الثانية. أيضا هنا مستغلين مساحة السيب بوضع لوحة فنية. نقدر نستغل المساحات هذه بوضع أشكال فنية أو ديكورات لتزيين شكل الشقة. هنا متابعينا الكرام اللمبات ما اشتغلت في الغرفة هذه، أتوقع في خلل في السيستم. هنا عندنا دورات مياه خاصة لهذه الغرفة. عندنا المغسلة والكلوزيت، وأيضا هنا عندنا البانيو. طيب نتوجه للغرفة الثانية. رجعنا للسيب هذا. هنا عندنا على يدنا اليمين الغرفة الثانية. هذه الغرفة الأولى أو الثانية، هذه الغرفة الأولى هناك، وهذه الثانية، وهذه الغرفة الثالثة. تفضلوا. هذه الغرفة الثالثة. هنا عندنا على يدنا اليمين أول شيء، أول ما ندخل الغرفة، دورات مياه خاصة للغرفة هذه. عندنا المغسلة وأيضا البانيو والكلوزيت هنا. مساحة الدورات المياه هذه مساحة حلوة جدا. نصور الغرفة. هذه هي الغرفة زي ما انتم شايفين. هنا حاطين السرير وأيضا دولاب الغرفة هذه. مساحة حلوة. هذه غرفة متوسطة وأيضا لها إطلالة خلفية على المناطق الخضراء لهذا المجمع. نتوجه الآن للغرف الثانية. هذه الغرفة الثالثة. نصور لكم الغرفة الرابعة والخامسة. وأيضا هنا عندنا على يدنا اليسار دورات مياه عامة للغرف كلها. هذه هي دورات المياه العامة. هنا عندنا المغسلة وأيضا الكلوزيت هنا. وهنا على يدنا اليسار عندنا البانيو. مساحة الحمام هذا مساحة ممتازة برضو. نتوجه للغرفة الرابعة. هنا عندنا على يدنا اليمين الغرفة الرابعة. هذه هي الغرفة الرابعة. غرفة مساحتها كبيرة جدا. هذه مسوينها في التصميم غرفة الطفل أو الطفلة. هنا عندنا الدولاب وأيضا السرير. هنا مجملين الشكل بديكور جدا جميل. وأيضا مستخدمين أوراق جدران باللون الوردي. ممتاز جدا. مساحة حلوة وكبيرة. هذه الغرفة الرابعة. نتوجه للغرفة الأخيرة. قبل الغرفة الأخيرة هنا عندنا مقابل الغرفة هذه اللي هي غرفة الطفلة عندنا مخرج للطوارئ من الشقة. وأيضا هذه المساحة تعتبر من ضمن الشقة. هذا الباب المؤدي لمخرج الطوارئ. وهنا عندنا الدواليب هذه. داخل الدواليب عندنا طبلونات الكهرباء وأسلاك الغاز والكهرباء أيضا. مغطين على الأشياء هذه بديكور جميل جدا في هذا الدولاب. طيب آخر شيء عندنا غرفة النوم الرئيسية هذه. أول ما دخلنا هنا عندنا على يدنا اليسار دورات مياه خاصة للغرفة هذه اللي هي غرفة النوم الرئيسية. طيب هنا عندنا مغسلتين وأيضا عندنا الكلوزيت. هنا عندنا ديكور ممتاز، شيء جميل. وأيضا هنا عندنا على يدنا اليمين دورات أو البانيو. هنا عندنا البانيو. نتوجه للغرفة، نصور الغرفة. طيب من ضمن الغرفة أيضا غرفة تبديل الملابس. هنا غرفة تبديل الملابس. مساحة جدا ممتازة. وعلى يدنا اليسار واليمين عندنا الرفوف وأيضا العلاقات لغرفة تبديل الملابس. وأيضا الأدراج هذه ديكور جدا جميل وأيضا ألوان متناسقة. طيب نشوف مساحة الشقة. مساحة جدا كبيرة.
هذه هي غرفة النوم الرئيسية. هنا عندنا السرير، وأيضا هنا عندنا التسريحة ممتازة جدا. هنا عندنا أيضا نافذة بإطلالة على الحديقة، حديقة الأطفال. وأيضا هنا عندنا مساحة، مستغلين المساحة بوضع هذا الكرسي للجلوس، وأيضا طاولة صغيرة جدا ممتاز. وهنا عندنا إطلالة للجانب الآخر للحديقة، شيء ممتاز. وعندنا إطلالة جانبية على البحر من هذه الغرفة. متابعينا الكرام، هذه هي الشقة بشكل عام، صورنا لكم ابتداء من المطبخ والصالة وأيضا الغرف كلها ودورات المياه. زي ما ذكرنا لكم 5 غرف وصالة 363 متر مربع، وعندنا 5 دورات مياه وأيضا مطبخ وصالة كبيرة جدا وبلكون مشترك بين الصالة والمطبخ. متابعينا الكرام، كذا نكون خلصنا من تصوير وتغطية هذا المشروع اللي هو بروفا 34. وإذا عندكم أي استفسارات تقدروا تتواصلوا معنا على الرقم اللي بيطلع تحت هذا الفيديو. وأيضا عندنا الموقع الإلكتروني تقدروا تزوروه تشوفوا من هناك أي معلومة عن هذا المشروع أو أي مشروع آخر. السلام عليكم.